بسم الله الرحمن الرحيم. يا سامع الأصوات وأنت أرحم الراحمين، يا مجيب الدعوات وأنت أرحم الراحمين، يا منجح الطالبات وأنت أرحم الراحمين، يا قاضي الحاجات وأنت أرحم الراحمين، يا منزل البركات وأنت أرحم الراحمين، يا مقيل العثرات وأنت أرحم الراحمين، يا رافع الدرجات وأنت أرحم الراحمين، يا كاشف الكربات وأنت أرحم الراحمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله بالغدو والآصال، سبحان الله بالعشي والإبكار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العز والجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان القائم الدائم، سبحان الله الحي القيوم، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. اللهم تم نورك فهديت فلك الحمد وعظم حلمك، فعفوت فلك الحمد وجهك ربنا أكرم الوجوه، وجاهك أعظم الجاه، وعطيتك أفضل العطاء. تطاع ربنا وتشكر وتعصى، فتغفر وتجيب المضطر، وتكشف الضر وتنجي من الكرب، وتغني الفقير وتشفي السقيم، ولا يجازي آلاءك أحد وأنت أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والنجاة من النار ومن كل بلية، والفوز بالجنة والرضوان في دار السلام، وجوار نبيك محمد عليه وآله السلام. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك، يا حي يا قيوم. اللهم نور بكتابك بصري، واشرح به صدري، وفرح به قلبي، وأطلق به لساني، واستعمل به بدني، وقوني على ذلك وأعني عليه، إنه لا معين عليه إلا أنت،
لا إله إلا أنت يا سامع الأصوات وأنت أرحم الراحمين يا مجيب الدعوات وأنت أرحم الراحمين يا موجح الطلبات وأنت أرحم الراحمين يا قاضي الحاجات وأنت أرحم الراحمين يا منزل البركات وأنت أرحم الراحمين يا مقيل العثرات وأنت أرحم الراحمين يا رافع الدرجات وأنت أرحم الراحمين يا كاشف الكربات وأنت أرحم الراحمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله بالغدو والآصال سبحان الله بالعشي والإبكار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان القائم الدائم سبحان الله الحي القيوم سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبوح قدوس رب الملائكة والروح اللهم تم نورك فهديت فلك الحمد وعظم حلمك فعفوت فلك الحمد وجهك ربنا أكرم الوجوه وجاهك أعظم الجاه وعطيتك أفضل العطاء تطاع ربنا وتشكر وتعصى فتغفر وتجيب المضطر وتكشف الضر وتنجي من الكرب وتغني الفقير وتشفي السقيم ولا يجازي آلاءك أحد وأنت أرحم الراحمين اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والنجاة من النار ومن كل بلية والفوز بالجنة والرضوان في دار السلام وجوار نبيك محمد عليه وآله السلام اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم اللهم نور بكتابك بصري واشرح به صدري وفرح به قلبي وأطلق به لساني واستعمل به بدني وقوني على ذلك وأعني عليه إنه لا معين عليه إلا أنت لا
إله إلا